عدم ثبوت الضرر. هذا هو قرار المحكمة الابتدائية بقابس اليوم في القضية الاستعجالية اللي توخرت 100,000 مرة في المجمع الكيميائي. للأسف القرار هذا يا سيادة القاضي لم ينصف لا قابس ولا القوابسية ولا اللي عايشين في قابس. قرار بصراحة اليوم هبط كالصاعقة علينا وظلمنا برشا برشا برشا. ما الحقيقة كان جي حكم آخر ممكن، لكن تقول لي عدم ثبوت الضرر، الضرر كيفاش؟ ما شفتش الهواء متاعنا اللي نشمو فيه كل يوم، وحنين نشمو في هواء ماهوش كيما الهواء اللي موجود في ولايات أخرى. ما شفتش الواحة اللي مساكنة معناها مشات الواحة. ما شفتش البحر الأسود يا سيادة القاضي. ما شفتش الموتى متاعنا بالمرض السرطان، معناها صغار وكبار. يقولوا لي موجود في كل الولايات، لكن ال chiffre اللي موجود في ولاية قابس أكثر من هكا. هشاشة العظام في إنسانة اللي معناها ما عادش تنجم تشد صغير كان بالدويات ولا برقد في الفراش و و و و و و و في الآخر معناها حكم بضرر موش موجود، معناها عدم ثبوت الضرر. لا حول ولا قوة إلا بالله. وذاك هو، بدون تعليق، لكم التعليق.